هذا غير شيء. شو الفرق؟ شو انا اجى قعد عندي وزقف على الحكم، وهون عم بيعملوا اتفاق سياسي، شو الفرق؟ شو انه انا بشكر كل شخص اجى. هلا هذا اول اللي عم تقوليه. بشكر كل شخص اجى بهيدي الذكرى الوطنية، طلع حكم بعد 38 سنة عن اغتيال رئيس جمهورية لبنان، مش رئيس كتائب أو قائد قوات لبنانية، رئيس جمهورية لبنان طلع حكم، طلع حكم فيه بعد 38 سنة. اجى شخص اسمه جبران باسيل، متحالف مع مين ما بده، قعد حدي وزقف لهيدا الحكم. أنا بشكره وبشكر كل شخص اجى ووقف حدنا أنا ونديم ومام بهيدا الظرف. وصراحة بدك أقول لك شغلة، في ناس كان المفروض يكونوا معنا وما اجوا، وهول مش متحالفين مع حدا. اوف، مثل مين؟ لا ما رح نسمي اليوم، مش جايين، مش جايين. يرجعوا هلا الناس يفوتوا على يوتيوب يشوفوا، يرجعوا هيك بحبوا يعملوا هيك قصص، يفوتوا يتسلوا يشوفوا مين فيه ومين ما فيه. ولو بهيك ظرف ما دل ما نجي نتشكر كل العالم اللي بتجي، نجي بنقول انه كانوا متحالفين وما متحالفين. وهلا من شهرين، أنا سؤالي منه اتهامي، انا عم بسأل. لا بعرف، بس انه تقولي هالكلام. من شهر صار في تقاطع بين الثورة والكتائب والقوات مع جبران باسيل، يعني بنقول انه هيدا تقاطع عم بيتحالفوا كل هول مع القومية ومع حزب الله. لا هيدا حكي. عندك علاقة مع التيار؟ في علاقة؟ أكيد. في تواصل؟ إيه؟ ما عندك مشكل تقعدي مع جبران باسيل؟ داني ما عندي مشكل أقعد مع حدا عنده إذا لمبادئ اللي أنا بآمن فيهم، ما عندي مشكل أقعد مع حدا، ما عندي مشكل أقعد مع حدا أكيد. ما عندي عقدة القعدة، بقعد معه وما بقعد معه، بحكي معه وما بحكي معه، ما عندي عقدة حدا. ها هيدي العقدة اللي عم نحكي عنه. إذا هيدا بصب بمشروعي، مش إنه رايح أقعد مع حدا تا يعطيني وظيفة أو تا يعطيني مسؤولية أو شيء، لا، إذا هيدا بصب بالمشروع اللي أنا بآمن فيه وبالمبادئ تبعي وبيخدم المجتمع تبعي، فيك تشوفني قاعدة مع كل العالم.